السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، خوتي خواتاتي عشاق أثاث ثقة، كما عودناكم دائما بالجديد. اليوم جبنا لكم chambre اللي سميناها maison، donc تضربوا عليها لمحة خوتنا ونشرح لكم اللي خرجت، الله يبارك خوتنا، اضربوا عليها لمحة ودوك نشرح لكم. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها المحا دوك نشرحوا هذه ال maison اللي خرجت قوة الله يبارك خوتنا، la finition ابواب حاجة من نوع رفيع خوتنا. هذا ال maison اللي درنا بها 4 بيبان ouvrantes، la finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل خوتنا. درنا فيها 4 tiroirs حاجة من نوع رفيع خوتنا، هاي لكم فيها 4 les tiroirs، la finition حاجة الله يبارك. خوتي خواتاتي نبداوكم ب la garde-robe، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 280، هنا درنا la chapeau مكتوب كاع بلا 38. ال design هذا يخرج متابع le تاعها مع ال côté، يخرج design واحد خوتنا. زدنا لهنا un motif زدنا لها هنايا le bas تاعها كاع مخدوم متريه، حاجة من نوع رفيع خوتنا. la finition في محل اثاث ثقة هذه الحاجة معروفة، شوفوا الله يبارك خوتنا finition كاملة مكموله. بسم الله نبداوكم بالباب الاولى. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères، toujours عند اثاث ثقة تلفت خيرك يلا خوتنا. 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5، تلفت خيرك يلا. هنا البيبان تاعها خوتنا باش تكون عندكم معلومة مخدومين بال latté، حاجة من نوع رفيع، هذه كاع latté خوتنا، حاجة الله يبارك. ال manteau تاعها مخدوم بلا 38، finition كاملة مكموله كما كنتو تشوفوا على المباشر. نزيدو نروحو ال milieu تاعها، ال milieu تاعها اللي درنا فيها deux garde-robes خوتنا. هنا طاجيره، هنا تجي tringle، finition واش تشوف من الداخل ولا من برا خدمة واحدة. نزيدو نروحو ال milieu تاعها كذا ومثليه، درنا واحدة pour homme واحدة pour femme خوتنا. toujours هنا طاجيره، هنا تجي tringle، ال côté toujours 60 على جال les costumes les tailleurs باش ما يتكبسوش خاوتنا. نزيدو نروحو باب الستة، هاي لكم خاوتنا كذا ومثليك، côté gauche ولا côté droite toujours فيهم 4 les étagères. كي نقولو 4 les étagères نقولو 5 طبقات، ثاني تلفت خيرك يلا. هنا درنا فيها 4 tiroirs، بسم الله 1 2 3 4، و toujours ثانيك تخدم بال latté، حاجة من نوع رفيع. خوتي خواتاتي باش من بعد ما ضربتو عليها لمحه في la garde-robe نروحو les lits تاعها، les lits تاعها كيما كنتو تشوفو هنا le motif هذا اللي درناه في ال garde-robe، ولا نديرو في les lits ولا la coiffeuse يخرج متلاصق. ال bouquet تاعها اللي خرج بزاف شباب خوتنا، شوفو toujours يخدم هنايا la carcasse تاعو هنايا تخرج كاع bois rouge، حاجة من نوع رفيع. la 38 motif كيما قلنا لكم يخرج متلاصق. هنا درناه بال skaï، هذا بال lingette يتمسح خاوتنا. ال bouquet تاعها اللي درنا فيه 1 60 على 1 90. نروحو لل petit dossier تاعها، le petit dossier تاعها اللي خرج simple et bon، finition وشوفي la garde-robe ولا les lits ولا table de nuit ولا coiffeuse خدمة وحده. خوتي خواتاتي بعد ما شفتو ال bouquet تاعها نروحو table de nuit. La table de nuit تاعها درنا لها هنايا une porte ouvrante. Le motif هذا تشوفوه في la garde-robe ولا في la coiffeuse ولا في la table de nuit، خدمة واحده. هنا le cadrement كاع bois rouge. هنا درنا الوقاعه زجاجيه في ال noir. كيما قلنا لكم، le lit تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، كي نحسبو من table de nuit ل table de nuit يخرج لك ب 2 متر 70، 2 متر و70. ال boucle تاعها اللي خرج بزاف شباب. خاوتنا، بعد ما شفتو le lit ولا table de nuit ولا garde-robe، روحوا la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفه، الله يبارك. خاوتنا، la coiffeuse تاعها كيما راكم تشوفوا على المباشر هكذايا، فيها 1 متر 40، فيها trois tiroirs، بسم الله، plus باب ouvrant. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir. هنايا la coiffeuse تاعها الزجاج يخرج بال biseau، هنا مخدوم بلا 38. وال motif هذا كيما قلنا لكم يخرج متلاصق مع la garde-robe و le lit و la coiffeuse، خدمة واحده. خاوتي خواتاتي، هذه la chambre اللي سميناها maison خرجت تحفه، الله يبارك، قوه. فيها six portes ouvrantes plus quatre tiroirs، حاجة من نوع الرابع خاوتنا. وان شاء الله كما عودناكم، la chambre اللي نديروها هذه مع الاثاث ثقه، حنا la base تاعنا هي la finition. لما كانش la finition ما درنا والو خاوتنا. خاوتنا، ان شاء الله هذه راح ندير لها السعر تاعها 19 و800، فيها النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. اي حاجة تعجبكم في المحل اتصلوا بنا على الارقام تاعنا، وحنا ان شاء الله نكونوا في خدمتكم كما عودناكم 24 ساعة على 24 ساعه. خاوتي خواتاتي، ان شاء الله تكون نالت الاعجاب هذه la chambre اللي خرجت قوه، الله يبارك. وحنا ماذا بينا ان شاء الله تجونا للمحل وتشوفوها بعين الاعتبار وطن رايكم. خاوتي خواتاتي، نعاود لكم السعر تاعها اللي درناه 19 و800، فيه النقل والتركيب على 58 ولايه. واش نقول لكم خاوتي خواتاتي؟ دائما نقول لكم ان شاء الله دائما نكون خفيف عليكم كما عودتكم. نقول لكم بعد الكلام سلام.